قصة الليلة: الأبناء جواهر الأم. كان يا مكان حدث في مدينة من المدن القديمة أن أخوين استقبلا صبح يوم من الأيام المشرقة الجميلة في بيتهم الصيفي الجميل الذي تغطيه أشجار العنب وتلتف به حديقة ذات جمال وبهاء، انطلق فيها الهواء صافيا وامتلأت بالأزهار وكثرت فيها الأشجار وطاب كل شيء. نظر الأخوان إلى أمهما وهي سائرة مع صديقة لها في الحديقة بين الأشجار والأزهار، فسأل الأخ الأصغر أخاه الأكبر قائلا: هل رأيت سيدة أجمل من صديقة والدتنا؟ إنها ترى كأنها ملكة. فأجابه الأكبر: إنها جميلة ولكنها ليست كوالدتنا، إن ملابسها جميلة حقا، ولكن وجهها لا يدل على كثير من النبل ولا كثير من العطف والشفقة، ولا يرى في وجهها ما يرى في وجه أمنا الكريمة من مظاهر الوداعة والسماحة وطيب النفس ورقة الحس، فأمنا هي التي تشبه الملكة حقا في نبلها وعطفها وإحساسها. فقال الأصغر: صدقت أيها الأخ العزيز، إنه ليس في المدينة سيدة تشبه الملكة في كثير من صفاتها إلا أمنا الحنون. وحينما كان الأخوان يتحاوران ويناقش كل منهما الآخر، أقبلت الأم على ابنيها وكانت تلبس رداء غاية في البساطة يظهر عليها الكمال والوقار، قد خلت أصابعها من الخواتم ولم تلبس شيئا من العقود البراقة اللامعة، وكان تاجها الذي يزينها شعرها الطويل الأحمر، وقد وهب الله لها حلية ثمينة هي ابتسامتها العذبة وإشراق يبدو في وجهها النبيل. أقبلت الأم إلى ابنيها الفخورين بها وقالت: ابني العزيزين، إن لدي شيئا أريد أن أخبركما به. فأصغيا إلى أمهما كل الإصغاء، وسأل الأكبر: ما ذلك الخبر الذي تريدين أن تفضي به إلينا يا أماه؟ فقالت: إنكما ستتغديان معنا اليوم في هذه الحديقة، وستريان صندوق جواهر صديقتي الجميلة، تلك الجواهر التي سمعتما عنها كثيرا. فنظر الأخوان في دهشة إلى ما تلبس صديقة أمهما من الجواهر في أصابعها ويديها وعنقها وأذنيها، ثم عجبا لما تقوله الأم في شأن صندوق الجواهر التي تملكها تلك الصديقة، وأخذا يرددان في نفسيهما أنه ليس من الممكن أن تملك تلك السيدة جواهر فوق الجواهر التي تلبسها، لكنهما صبرا حتى يريا الحقيقة ويشاهدا ما في الصندوق من جواهر ثمينة. ولما تناول الجميع الغداء في الحديقة، فتحت السيدة الصديقة صندوق الجواهر أمام هذين الأخوين، فأعجبا بما حوى الصندوق كل الإعجاب، فقد كان هناك عقود من اللؤلؤ الأبيض الثمين، كما اشتمل على الجواهر النادرة التي تملك العقول وتخطف الأبصار، وعلى سلاسل من الذهب وأنواع من الماس النادر لها لمعان البرق، ولها صفاء لا يشبه إلا صفاء الشمس في ضوئها، وياقوت له زرقة السماء وصفاؤها. نظر الأخوان إلى تلك الجواهر الثمينة نظرة إعجاب، وتأملاها مدة ليست قصيرة، ثم قال الابن الصغير في نفسه: إني أتمنى أن يكون لدى أمنا شيء من هذه الجواهر الثمينة النادرة، فهي أهل لها وخير من يتحلى بها،
وليس لديها شيء منها. ثم أقفل الصندوق، وأرسلته السيدة الصديقة إلى بيتها مع خادمها الأمين. وبدا للصديقة أن تسأل أم الولدين سؤالا يتردد في صدرها، وقالت لها: أفي الحق ما يقول الناس يا عائشة إنك لا تملكين شيئا من الجواهر؟ فأجابت عائشة: لا، إني لست كما يظن الناس، ولكنني غنية ولدي ثروة كبيرة أثمن من الجواهر، وإن فاتتني الجواهر البراقة وحلي الذهب الوهاج فإن ابني محمد وابن علي هم حليتي وجواهري وعدتي وثروتي، وليس في الدنيا جواهر أثمن من هذين الابنين الذكيين الوفيين، فهما مثال الذكاء والوفاء بالإخلاص والكمال. وسيذكر الابنان فخر أمهما بهما، ويشعران بحبها لهما، ويشكران لها حسن تربيتها وجميل رعايتها. وإن صارا من عظماء الرجال في المستقبل، ففي ذلك اليوم يذكران هذا المنظر الذي مثل أمامهما في الحديقة، ويحمدان صنيع الأمومة. وهكذا ننهي قصتنا لهذه الليلة. أتمنى أن تكونوا استمتعتم بها، وأن تكون قد أسعدت قلوبكم قليلا. لا تنسوا أن تشاركوا معنا تعليقاتكم وأفكاركم للقصص المستقبلية، وماذا استفدتم من قصة الليلة. شكرا لمشاهدتكم، ونلتقي في قصة جديدة. تصبحون على خير وأحلاما سعيدة.